السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعي الكرام. مرحبا بكم معايا في نكهات مغربية فليفرز وموروكو، فيديو جديد ان شاء الله. في هذا الفيديو غادي نبارطاجي معكم نهاري اللي دوزت في ايكيا ديال الدار البيضاء، واللي هي الوحيده اللي كاينه في المغرب لحد الان. كيف ما تشوفوا معايا حنا طلعنا من فاس ودوزنا النهار كامل في ايكيا، وفي العشيه غادي نرجعوا ان شاء الله. خليكم معايا، غادي ندوزو النهار كامل في ايكيا وغادي نشريو حويجات وغادي نبارطاجيهم معكم بطبيعه الحال. احنا وصلنا لايكيا، هذه اول مره غادي نجي لايكيا من بعد الكونفينمون، وتبدلوا بزاف الحوايج، زادوا هنايا ماكدونالد وزادوا بزاف ديال الحوايج. كيف ما تشوفوا معايا بالنسبه للسيدات اللي ما عمرهم جاو لايكيا، هذا هو المدخل ديال ايكيا. منزلين في الباب المعقم ومنزلين مسائل ديال الوقايه. في هاد البلاصه منزلين لي شيز غولونط بالنسبه للناس الكبار اللي ما تيقدروش يمشيو على رجليهم بزاف، وكاينين لي طواليت هنا لتحت، وكاينه البلاصه اللي كتجلس ترتاح فيها شويش كما تشوفوا. كاينين هاد الشويكشات هادو، هاد لي باني هادو فاش كتعمر داكشي اللي شريتي. غادي نطلعوا ليطاج في لاسانسور. حنا جينا على اساس نشريو ديلي البيوت النعاس، وغادي نشريو دي فوتوي. النهار اللي يديروا لنا لا ليفريزون غادي نبارطاجيهم معكم ان شاء الله اكيد. هادو دي بوجي اروماتيك، تشميعات اروماتيك ديال الفاني ديال القرفه، بزاف فيهم ديال النكهات مزيونين. الثمن ديالهم 15 درهم فاصلة 50. ناخذ هاد الزويجات. وكاينين هاد لي لومب اباجور كما تشوفوا ديال البلاستيك، تيجيو مزيونين في لي شومبر ديال الوليدات، يعني واخا يطيحوا ما يتهرسوش، ديال البلاستيك كيديروا 39 درهم. هاد البلاصه ديال لي كنابي كما تشوفوا، غادي نختاروا الكنابيات اللي غادي ناخذو. من بعد ما يوصلوني غادي نصورهم لكم اكيد.
كاينين هاد لي كوفرتور هادو مزيونين ديال الكنبيات، يعني بنصيصات ديال الغطاء. كيف ما تشوفوا هادو جميع الاشكال ديال الطبالين اللي كاينين في ايكيا، يعني كاينين لوينات بزاف، كاين الابيض الكحل الكري، كاين لاكي، كاين بزاف الشكيلات ديال الخشب كما تشوفوا، على حسب القياس وعلى حسب الثمن كيختلفوا. هادو دي طابل تيلي تا هما مزيونين ديال التلفازات، كاينين شكيلات مزيونين بزاف، قياسات كاملين كاينين كبار وصغار. هادو لي سالا مونجي كاين فاريتي كبيره بزاف كما تشوفوا معايا. مع الكراسه كما تشوفوا تيتباعوا بوحدهم حتى هما، والطبالي بوحدهم، يعني ملي كتشري طبله كتشري لا الكراسه اللي بغيتي نتي، اللون اللي بغيتي، كل حاجه كتباع بوحدها، كتماغي لا طابل ديالك على حسب اللوغو ديالك. الثمن ديالهم مناسب، 25 درهم.
هذه بلاصه النوامس او ليلي كما قلت لكم. كاين القياسات كاملين، شكيلات مزيونين بصراحه. هادو دي كومود كما تشوفوا فيهم لوينات بزاف، فيهم حتى لورانج كيجيو مزيون، بيج، مارون، نوار. هاد البلاصه ديال الجوي ديال الوليدات ولي شومبر ديال الوليدات كما تشوفوا، البنيتات في الغوز والوليدات في الازرق ولو جون. كاين بزاف ديال الشكيلات مزيونين ديال الوليدات، ديال بيوت النعاس الوليدات. وفي هاد البلاصه كاين توسكي رانجمون بواط دي كيسون بحال هكذا ديال البلاستيك بوغ ستوكاج ديال جوي ولا بوغ رانجمون. كلشي كاين، كلشي اللي تيحتاجو الدريوريين الصغار ولا لي بيبي.
وهذه ريستورون كافي، الناس اللي تيدوزو النهار كامل هنا تيبغيو شي حاجه ياكلوها لبدا. انا وليداتي ما غاديش ياكلوا هادشي، دونك غادي نخرجوهم من الماكدو. دابا غادي نهبطوا لتحت البلاصه اللي تيتباعوا فيها اللواني والغطران وداكشي الدجاج لي بوال الطناجر كلشي. خليكم معايا لنهايه الفيديو، كاينين حويجات مزيونين يتشافوا. هاد البلاصه فيها لي دغا لي هوسكوات لي كوات هما لي غيدو لي ستور كلشي كاين، لي كوسان كاينين اللوينات مزيونين وكاين فاريتي مزيونه بزاف. وهاد البلاصه هاد توسكي سال دو بان فاسك لي طواليت وكلشي اللي كيخص الحمامات كما تشوفوا.
وهاد البلاصه كتخص بالضو لي لامب لي زاباجور كلشي. هاد البلاصه ديال الزرابي ولي طابي كما تشوفوا. وهاد البلاصه خاصه بالجريدات ولا لي كور الا بغيتي تصايبي شي كور ولا جريده كلشي كاينين هنايا دي بلونط، كاين هاد الشميعات اشكال والوان دي فاز كلشي كاين. وهاد البلاصه هي ملي كتبيكي داكشي ديالك لي زارتيكل اللي شريتي كتشوفي الرقم ديالهم ورقم تلغيهم وكتمشي بلاصتك كتهزيها وكتديها لاكيس. وها حنا دابا خرجنا غادي نمشيو لوليدات ياكلوا ماكلو كما قلت لكم في الاول، وغادي نمشيو للدار ان شاء الله نصور لكم داكشي اللي شريت. وها هما لي زارتيكل اللي شريت غادي نبارطاجيهم معكم. شريت هاد لي كونيورتور هادو 149 درهم كما قلت لكم، خديت جوج مزيونين الا كنتي كتتفرج ولا شي حاجه كديرهم غطيوات صغارين وخفافين. خفيفين وسخيخين في نفس الوقت، والثوب ديالهم مزيون بزاف عجبني، حتى لا كولور مزيونه تجي مع لي فوتوي مع لي كانابي كما تشوفوا مزيونين. حتى الثمن ما غاليش بزاف. غنزل هادشي من فوق الطبله باش يبان لنا مزيان. كاين هاد لي طاسه كافي هكذا مزيونين في البيج، الزوج ديالي عجبوه وخدا زويجات، واحد لي واحد ليا. كاين هاد لي لومب اباجور كما شفتوا معايا في الاول ديال البلاستيك مزيونين في لي شومبر ديال الوليدات، خاصين بزاف كيديروا 39 درهم وبراتيك صراحه. واخا يطيحوا ولا شي حاجه ما غاديش يتهرسوا، حتى الفولتاج ديالهم قليل بزاف.
من بعد نشوف كيفاش تركب. بيان سور لي زارتيكل ديالك هي كلهم تيكونوا ساهلين في التركيب، ما تيكونوش صعاب، يعني تيديروا لي زارتيكل تمونطيهم راسك وتصايبهم راسك. كاينين هاد الجميعات كيف ما شفتوا معايا في الاول. خديت زويجات ديال القرفه كانيل، وخديت هاد لو بلا ديال لو فور مزيون، ما كبيرش بزاف، تدخل الفران بالنسبه للكراطان ولا اي حاجه درتيها في الفران، لي بات كلشي. خديت زوج. خديت هاد الباسوار حتى هي اينوكس، وهاد السكين باش تنقشروا الخضره. كاين هاد لانفيزور دو تي عجبني بزاف وخديتهم، فيه دو بياس. لا بغيتي تانفيزي بحال دابا اتاي ولا زعتر واي حاجه كديريها فيهم، تديريهم في لاطاس بحال هكا، عرفتي تيطلقوا داكشي مزيون ونقيقي، تيجيو غزالين. انا دائما تناخذهم دائما. وعاوتاني هاد الباسواغ حتى هي هكذا خاتيك. هادو دي كويير معلقه الوليدات. وهادو باش كنرفدو الدقيق ولا اي حاجه، عجبوني وخديتهم ديال اينوكس، هما ما كيوقع لهم والو، ما كيصديو ما والو. هاد الزليفات ديال الزاج او لي كوبيل خديتهم هكذا 6 مزيونين، ديري فيهم الفلون ولا اي حاجه تنزليها فيهم كيجيو مزيونين. هاد لي سانتخ الحويجات ديال الوليدات. وهذه سباتول ديال اينوكس. وهاد لا كويير حتى هي ديال الخشب اون بوا مزيونه. وهاد لا بلونش حتى هي صغيره مزيونه، عجبتني نزل فوقنا شي حاجه، شي كيك ولا شي حاجه صغيره. كاينين هاد لي هوس كويت كما تشوفوا، اللوينات مزيونين، وكما قلت لكم ناموسيات او ليلي دابا يجيبوهم ونصورهم لكم. دابا خديت لي هوس كويت. خديت هاد لي دغاهوس حتى هما بلاستيك في جنيبات الماطلات في البيض، تيجيو مزيونين مع الماطله. وخديت هاد لو بيج. هاد لو بول ديال الزاج حتى هو مزيون، اي حاجه تستعمليه، الكيك، السلطه، اي حاجه. هذه سباتول حتى هي. هاد لي بانسو ولا بانتور الولدين.
وهذه طابليات ديال لي فام الكوزينه مزيونين بزاف، فيهم هاد اللوينات مزيونين، وفيهم هاد البليصه فين كيتعلق النيدل. كيف ما كتشوفوا الثوب ديالها تا هو مزيون بزاف. البليصه هذه مزيونه كتعلقي فيها النيدل، وهاد السميطات تا هما صحاحين ومزيونين. وخديت هذه حتى هي مجرباها وصدقات مزيونه، الثوب ديالها زوين بزاف. الطبليات بصراحه تحتاجوا بزاف، يعني في الكوزينه دغيا تيتوسخوا لهذا، خصك تكون عندك باش تبدل، راكو عارفين. وهادو فيطات صغارين فيهم 10 ب49 درهم تاعي، مزيونين بزاف لي طواليت وكلشي. كاين هاد لي بواط للوليدات، كاين هاد البانس خديتو الكوكيز ولا شي حاجه بحال هكذا، لي بسكوي. كاين هاد لي شاريو بحال هكذا ديال البلاستيك، ديرهم في الحمام ولا فيما بغيتي، كتنزل عليهم لي شامبوان اي حاجه بغيتي. كاينين هاد لي بواط ديال الخشب او كوربات صغارين ديال الخضره، خاصهم يتمونطاو. انا خديت 3 الخضره، كتبقى فيهم الخضره مزيونه وكيعطيو واحد المنظر مزيون بزاف. وهذا ما كان هادشي كامل اللي شريتو هذا وريتو لكم. نتمنى عجبكم الفيديو، ما نكونش طولت عليكم، ما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجيو لا فيديو. شكرا على المتابعه.